أنا قدامي أسئلة كثيرة، لكن حديث الأمير عبد الرحمن يا جماعة حديث شيق وممتع، وبيخلي الواحد كل لحظة يتذكر شيء جديد فيضيفه. يعني إذا يسمح لي سمو الأمير، اسمحوا لي الأخوان، سنة 1987 فاز نادي الشارقة بدولة الإمارات العربية المتحدة ببطولة الدوري العام لأول مرة، وكان يدربه مدرب تونسي اسمه مراد محجوب. وهذا النادي دفع له السنة الثانية نادي الشباب في الإمارات مبلغ ومقداره 25,000، وانتقل لنادي الشباب وفاز نادي الشباب لأول مرة في تاريخ بطولة الدوري. عفوا سمو الأمير بسمح لي، الخلاف في الرأي لا يفسد للود قضية، ولكن أيضا يا صاحب السمو الخلاف في الرأي لا يؤدي إلى انسحاب الفريق. في سنة 1983 انسحب نادي النصر من بطولة دول مجلس التعاون نتيجة خلاف بين سمو الأمير عبد الرحمن وأحمد ودعاني، وكانت الضحية هي هذه المشكلة يا أستاذ سعد. هذه المشكلة. لا يسمح لي سمو الأمير، يعني في قضايا كثيرة. هذه المشكلة. هذه النظرة اللي أنا ضدها، إنه الأخ سعد نظرة شخصية، إنه الودعاني يا سيدي العزيز، ممكن أقول لك وجهة نظري. نظرة الودعاني رأسا نظر القضية. أنا مو مشكلتي مع الودعاني أخ صديق، ولو جاء الخير أول من استقبل، وأنا وأحترمه وأقدره، لكن الودعاني نحر النظام، نحر القانون، قضى عليه، ظلم النصر. ومن هنا اختلفت معه في النقطة هذه كلها، وسوف أشرحها لكن برد على نقطة المدربين الأول. عندما رديت لي في شهر كذا في يوم كذا، ما قلت في الساعة كم. الحمد لله كذا.